إذا عمت زي كاب زجمر كاب محبر مريح تقسنا ويدما كنبصحو دلينا دلنا قول كاب تجزي أبيهر بتصلوت كلنا ذهبنا قال مفراي زبلي تايم كبار مفراي بزعبا زار استدما بزح سنابتي بستفلالي مقدي أملاخ نغنفري كما يزبله ساعات كما يزبله investment ويدما وفري أوانا يقبر كم دلو كنفري بعندو أبتزفري هياو زخونة جندي ويني تاي سلز قبرنا سلز تتابقنا ويدما ناي مفراينا منشي ناي فرا منشي زخونة هياو جندي يسوع كريستوس مخانو أتي بعل بيت ويدما أتوانا نتيج أنافر متان كفري بزح تكبارات يزقبر هكذا يسريو يقمكمو حافي بلو يخسكسو بزح نجار يزقبرول أزيج أنفرزي مستقوين دويني تزاي طبيعو أنت داي تلاقي بوجنا فرا كركب أكل سلز لما أنت حدا حسب كابزي قدام ما يكفل لنا مسحف قدسنا كابزة فترة كسع زهول كزلو إجزي أبيهر نهزبو كم هزب قدم مفلاتو نقول كأسبات اندات أوعى نابزي سماوي زخونة سدرابيت نابزي أملاخ زخبرلو أملاخ كبرز قلصلو أملاخ من النتو بوجيرو نهزب انتايز قبرلو زرئيلو استتصوع استفلي حزبي قدم مهانو زحلف مسرح مسناتنا صوعا نابتي النفريلو زغبانا درجه خمي غيرنا خم بصح انداوادادرنا خنفتنينا زارست لو معنت انتي هبيرلو تاتفري سدرابيت املاخ يلي زلو تاتفري سدرابيت املاخ غنا نفرخ تبصح اتناي بحقي يسوع كريستوس ندق مزامرتو زتمنى يلهم ወይ ድማ ተናይ መጨረሽታ ክበጽሖ ዘለዎም ዕላማ ኣነ ሓሪኹም ንስኻትኩም ኣይኮንኩምን እንታይ ትገብሩ ፍረ ክትፈሪዩ ነዚ እንታይ ገበርኩኹም መደብኩኹም ተናይ መጨረሽታ ጽዋዓሲ ፍረ ዝፈሪዩ ፈረይቲ እንታይ ጨንፈር መታን ክንከውን እዩ ጎይታ ጸውዕና ፍረ ግና ሃንደበት መጽዩ ዙብ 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 ዝብል ነገር ኣይኮነን نابنت حجي زلنا يا وقتي كله أتخلتي انتاي زقبرلو وقتي زتطعلو حكي حدا غزي أتخلتي ناتاي زقبرو جورجن زلني فيورتات عمز تخلكوا جزمين تبهال طعم چنا تهب تخلينا الله وينتر مسمص بزحل زاكل كرديدا نقيصا كم زي نبرت كوينا مالتي حجي ابز حلف سبرينج ولا خالق نزبوتاسي كوعيته قال فيورو ختكليله خمص قبل كلوخسي افتا تحت غندي صحاي مسبرقه مالتي ني اشتي صنفر كتطع اباني اشتي باد رخيبه مالتي دحر سنبيدن قعتهاوي خنتا يغبركوا انقعتهاوي خ اي منقسكو وايله شعو تتصبخواس مست صحاي مست زنبر سيزن اقول علي خميز بل چنا اتهب تخلو خوينا مالتي مجمرنا أنا أمريكا مسمى أخذ ما زقاتمني experience عند حدا أخينه أب سبتمبر كبابي إمتى لمع زنبرة كله أقربسي وينتر مسكونا دنفر كجايشي لمسكتكو كله تقرب زموته زهاجوجا زنقص أقربي زمسل انتهي كندي خف عديو من ملم زبها القرب زي بقولوا بنبال بوشت أي كحمي جميرة سامر تملي سمسر أخونا تعدقنا خميز بلا أصلتي تقطعو أزيو نمرأي زبهك بب اتي كهوز اللو فرتات كا انتاي زقبر زهب صبق لمع عقرب كوينو رأيو سلا سيزن اللو وقت اللو مالتي اتوانا نقرقنا ازيز فرج انفر ازيز فري قرب ابتخفر يوزلو مدري انتاي زقبري استتخلي فري يخون قرب يخون انفر يخون كابت استتخللو مدري اند حدا تنقيلو قنا انتاي كبايك إلني فرخ بايك إلني من البات نقزيو نزن أحدكم نمحقواس جزيكم موتماتو فلاورات أبجزاهم نقرب 3-4 معلتات الفلاور هيوت زرع زمسل
هيوت زلو ጨናፍር ክንድር እንኽሊና ማይ ትገብረሉ ንእሽተይ ግሉኮስ ትገብረሉ ተቀንዮ ተላይ በሐቂ ክትከለሉ ዘለዎ መሬት እንድሕደይ ተተኽለግና ታይ ዝኸውን ኣብ መጨረሽታ ዝተገዝአ ተቆሪጹ ዝመጸ ፍላወር ኣብ መወዳእታ በይቦቱ ኣብ ትራሽ ይቦቱ ካብኡ ፍረ እንታይ ትገብርኒ ኢኻ ኣይትጽበን ኢኻ ስለዚ እቲ ዝፈሪ ንኽፈሪ ድማ ዝተጸውዐ ሰማያዊ ስድራ ቤት እንታይ ዝመስል كما يزبل مسرحي زحلف أما جرش أخا كما يجري نفرة زبتصح إسياس 43 تقص حدا عند دارينا እግዚአብሔር በቃሉ ذهبنا ተስፋ አለው ሱኻ እንታይ ዝብል ኣነ ጸዋዕኩኻ ናተይ ኢኻ ይዝብል ታቃል እንድሕዳ ኣብ ታሕቲ ዘለኹም ሚድያ ጥቕሲ ንምውፃእ እንድሕር ተሓባቢርኩም ብዙሕ ግዜ ኣብዚ ኣይከጥፍነ ኣነ ጸዋዕኩኻ ናተይ ኢኻ ብማያት ምስ ተሓልፍ ጥቕሲ ሓደ حجنا تا يعقوب تزفترك تا إسرائيل دما تزدكونك እግዚአብሔር كم زيبل تبجيك يمو أي تفرح بسمك تصوعكها نسخة ناتيغا كأو حلفنا دما ناب زهولك معرف حدا كابت حدا خساب 4 حدا خفالنا مصحف قدس كنا نبينا ينفاك كابتي مبقسي نزن دايلوم عنتي سبكتي زخونا حسب أو رخيبيو زهولك معرف حدا كابتقسي حدا كساب 4 زبزحنا مصحف قدسنا هنا نبكلنا ابزي زلواويان زهولك خنبصح كلنا بزح غزي قصرن اسماتن ددጋገም ነገር ስለዝኾነ ብዙሕ መንፈሳዊ ፍረ ይርከቦ ኢልና አይናሐስብኒና ግን ብጎይታ ከዘኻኽረኩም ይደሊ እግዚአብሔር በዘይ ምክንያት ሓንቲ የውጣ ይኹን ሕንጣት ኣብ መጽሐፉ እንታይ ያገበረን አየስፈረን كم مدر جبسي أم عرف حدا تقص حدا انتهي بالتحسب كم مدر جبسي كاب زوجو أب كاليت عمت أب تخليت ورحي بقداميت معلتي إجزي أبيهر أب برخاسينا أب دونكان مرخاب نموسي كم زيلو تزاربو بب عليتومن بب ما يبوتاتومن تبعتاي زبلة ننرسي كم قصر السموم نايبزلو أخي بعدك إسرائيل قصري وسد نحر تذكروا لنا حدا زمن داويد نهزب إسرائيل قصر يلو مستسقة أملاخ كم استقطعوا ما انتهي كم زجبرة فردو خمس هبان رئينا أبزقنا أجزاء بيهر نموسي انتخ جبر نهزب قصره عزيزو نسخان أرونن أب إسرائيل نزلوا كلهم كود 10 عامات نلعلي نوج كوات وزخلو بب سراويتهم قصروا أما بيت أبوتاتو وانا زخون ككاب نجد حدث مساحاتكم يكون توم مساحاتكم دو زبالو سبات دما سموم زيو كاب روبيل إلسور ودي شدوير كاب سمون شلوميل ودي أرشاداي كاب يهودانا أسون ود أميناداب كاب يساكور ناتنائيل ود سعار كاب زاولون إلياب ودي حلون كاب دك يوسف كاب إفريم الشمع ودي عميهون كم مناسي جمالي ودي صباح صور كبنيام أبيناداب ودي جدعوني كابدان أحزير ودي عميشداي كاب أسير أقعو ودي عكران كاب جاد إليساف ودي دعوئل كاب نفتاليم أحيرع ودي عنان اتوم كابت أخيبا التصوعو شمامنتي نجدات أبوتاتهم زياتهم إيوم نساتهم حلاقو أشحات إسرائيل نبرو يبل بزعبا صوعا إلنا نحسب كلنا بزعبا مقصار إلنا نحسب كلنا قد من مقصار صوعا يزمت أبت صوعا دما ناب زفترة 10 تخلتخاب حدا كساب 3 تخمل سكومه أو دما أملاخ نأبراهام أنتي كم زجور نري كم زصوع نري إذا خفال زيا كابتم أملاخ نبوزح سمنات نسبات نكسبات مصوعة التي أون تاو ملاش يبو كابزلوا زبلة وسي نأملاخ بملؤ لبون تايز جبرة زسعبة
أبو إمنت أبو بزحات تباهيلو خصوع شموس تغيرلو أبراهام نريا قدميو جنا أملاخ نادم كفترة خلصي كملكعون كمسلون مسفترو مسؤ كوميونيتي كجبر حبرت كجبر نعوز مسلو حزبي انت كجبر إلي دوكينو آدم جنا كابتجزي أبيهر زهابو طبب كابتجزي أبيهر زهابو واقع كابتجزي أبيهر زهابو فاليو كال حبو طبب انت جيرو تمني مو كابتن جزي أبيهر كبر صواع انت كم زجبره كم زواد غنري سلازم بزعبات صواع كنا حسب كلنا جزي أبيهر نهزبو كجلجلو مسؤو كخون مسؤو حبرات كجبر ناتو من النت أفطرات ناتو كبري أفطرات وانت كجبر متان كجلت إيو نهزبو زسوع إزي كدما أشحات عمتات أبكالو أتزخون التاريخ كمثل خالي لو مجنا كم قال جزي أبي هرزب لنا لو مي دمسون تسمعكم زبل قال تسفى علونا حكي ننفس وكفنا ككاب تزلنا يا درجة أب تزلنا يا همت ككاب تزلنا يا بوتا أملاخ انتهي قبري يسوعي أملاخ نسوات كم مسوع عسي عدو وعلو أيفلتني إن فاكت تامريح تقصناخ نزارب كلنا كل جزء خمس حري كم زقول لي كم سوع كل جزء نسوات كأروبام عدل أقط أمن تاي كم زقبر كم زفتري مسحف قدسنا كم مجمريك ساعة مجرش أنت جير له تصحيف زله توانا نجرجنا إزز تسوع إزز كفرز الله وزرقي أبتخفرز الله مدري أبتنخفري حيل زهبو مرة زهبو ما أزا زهبو زفري انت يزقبر حيلي زهبو هياو جندي نمت باق ناي إوتا ملسي يهبدوي ناي إوتا ملسي مهبط رايزي كونخا أو انت مقبر مصنع زبل حساب كأ مصحف كدد في الله وانجيل يوحنس معراف 10 تحمشته بزعبة مصنع لعل 10 تزخونه حركات ويدما حسابات دقاقي متزارب له انت تصنعكم انت تصنعكم انت تصنعكم انت تصنعكم انت تصنعكم سلازي أبتزلنا يا درجة ككمان متصاصانا كمبزحي عمتاتنا أبيت غزي أبيهر كم دمالو من مجمرة غزي أبزي بيت أبز أخي بازي انتلينا أملاخ ننفس وكفنا انتي قبرنا يزبل الله يتصوعنا إيو ولا تم تتصوعنا نتتصوعيتو تقبلنا مسؤينا نملالس زلنا النبل سبات أبسط صباح غزي أبيهر انتي قبرنا يتصوعنا نبيناي درجة عبيت نبيناي درجة قربت ناو أخذ صحنا انتي زبالة حلافنت انتي زبالة تلأخو كهبنا يدلي الله ناي مسمع حتى أملاخ قنا انتي قبرك الله يتسوعك الله إذا كبور زلنا بهلي كزارب كله تسوعي ويدما عدامي انتي يزقبر مخبري تباهي له زي أخا باستر استمهاركوا مثالية تزمت يخبر مالتي تزصوع تزعدم انتي غيري يخبر اخبيرو انتي يزقبر زعدم اتملاش تزبكا ككم تملسو مالتي اتي نتصاوعت اخبيرو ناي عدمه كدان حكي نت عدمه زملكت غبو نجر غيرو زمت اتي زعدمو بو انتي يغبب بو باهيبل طبو نجر غنا ناي غزي أبيهر نجر كتصوع كلوسي كابها غيرلك ما أتوز خونه موجس أنت يقبرلك يهبكا أبجل بهالتات رئي اللغوس مساعد دموها زوم هندي مثلني نسومون قال زخون هوتيل خفلولك أمي لما مرعنا هندن تحداهم قال تعديمكم أب ريزورت نسومون ملو تخفيل لكم يوم تقني قال يا توم كا كدان ناي مرعى كفيلهم كأنت يزقبرخ الله مرعى زعدمو خالو لو مكا سميع زناحات بزح مرر لكن أبسط صباح عدمة عدما إن زخفل كدان كأيلن كندا يدسب النيرو تزز عدما كخدان ككفيلو انتاي زقبركا ناب عدمي تزوعك دسب الحكي ومو تستخفل له نتستخفل له خدان كيك تخدنا كالا أرجيت كدان جيرو نبت بوتا مرعى تزمت سخة تايم بالكم
it makes sense okay ስለዚህ ተዓዳማይ በቲ ነትዕድመ ዘይበቅዕ ክዳን ተኸዲኑ ዝመጸ ሰብ እንታይ ገይሩ ተቆጢዑ ታዋና ሐሳብ ግን ንጻውዒት አምላኽ ተድህበሉ ዶላኽ አምላኽ እንታይ ገብራሎ ይጽዋዓሉ ሎሚ ንአዳም ክንሓሚዮ ንኽእልኒና አዳም ከምዚ ገይሩ አዳም ከምዚ ገይሩ አዳም ከምዚ ገይሩ ወይ ድማ አዳም ከምዚ ገበረን ወይ ድማ ክስቶ ከምዚ ገበረን ክስቶ ከምዚ ኣይገበረን ኢልና መጽሓፍ ቅዱስና ክንሓሚዮ ማይ ንኽእልኒና ሓደ ካብኡ ንምሃር ግና አምላኽ አኽቢሩ ይጽዋዓና ከም ዘሎሞ ንሕና ከዓ ነዚ ጻውዒት እዚ እንታይ ክንገብር አኽቢርና መልሲ ክንበሉ ካልእ ኣብ መጽሓፍ ቅዱስና እንምሃሮ ነገር እንድሕዳ ኣልዩ አምላኽ ክጽውዕ ከሎ ነቲ ዝጸዋዓካ ነገር ንኽትገብረሉ ዘኽእለካ ጸጋ ኣዳልዩ እዩ ዝጽውዕ ዝሕፍር አምላኽ ኣይኮነን እቲ ጥበብ ጎዲልኒ ኢሉ ዝሓስብ ነቲ ከየስተሓፈረ ብልግሲ ኩሉ ዝህብ አምላኽ እንታይ ገበሮ ኢሉ ይለምኖ ኢሉ አምላኽ ኣብ ክእለትን ዓቕምን ናይ ሰብ ተመርኪሱን ሰባት ስለ ዘይጽውዕ ኣብ ጸጋ እግዚኣብሔር ተመርኪስካ ነቲ እግዚኣብሔር ዝሃበካ ጻውዒት እወታዊ ምላሽ ንምሃብ ግና መጽሓፍ ቅዱስና ኣሎ እንታይ ገብረና ኣሎ ይምህረና ኣሎ እቶም ነቲ እግዚኣብሔር ዝሃቦም ጻውዒት ሰሚዖም ምላሽ ዝህቡ ነቲ ዝነበሮም ዘበለ ኩሉ እዮም ገዲፎም ዝመፁ ተማላእተኛ እኽብካብ ነገር ሒዝካ ናብ ናይ እግዚኣብሔር ጻውዒት ኣይትመፀን ኢኻ ናይ አብርሃም ህይወት እንድሕዳኣ ምዚ ሓድሽ ናይ ምንባብ መስርሕ ንመጽሓፍ ቅዱስ ኣብ ዘፍጥረት ከተንብብዎ ዛብ ዝሓለፈ ሰሙናት አንቢብክዎ ኮይንኩም ናይ አብርሃም ነገር ክትርእይዎ ከለኹም ኩሉ ነገር ገዲፉ ንኣምላኽ እንታይ ከም ዝገበሮ ኢና ንርኢ ከም ዝሰዓቦ ኢና ንርኢ ካብቲ ዝለመዶ ሕብረተሰብ ካብ መሬቱ ካብ ቤት ኣቡኡ ዘለዎ ዘበለ ሒዙ ናብቲ እግዚኣብሔር ዘርእዮ ወይ ድማ ኣብ እግዚኣብሔር ጥራሕ ተወኪሉ ክነብሮ ዝኽእል ቦታ እንታይ ገይሩ ሰጊሙ ይነው እግዚኣብሔር ከዓ ንኣብርሃም እንታይ ገበሮን ኣይሕፈሮን እኳ ደኣ ተዋጊኡ ነቶም ነገስታት ናይ ሶዶምን ጎሞራን ምስ ኣናገፎምሲ እስኻ ህብቲምካዮ ንኣብርሃም መታን ከይትብል ሲሉ ኩሉ ገንዘብካን ጥሪትካ እንታይ ግበሮ ሒዝካ ያኺድ ኢሉ ሃብተይ ብመን ኢልዎ ብኣምላኽ ኢሉ ምናልባት ካብቲ ዘለና ነገር ተመንቂስና ናይ ምውፃእ ተዘክሮታት ንዕና ቀሊል እዩ ሓቀይ ብዙሕ ርሑቕ ኣይኮነን ኩሉና ብዛ ሕጂ ዝበፂሕና ዘለና ደረጃ ቀድመ መብፃሕናሲ ምናልባት ገሌና በይንና ኣብዚኣ ዝነበርና ኢና ገሌና ውሕዳት ኣቕራሽ ዝነበራና እያ ገሌና ሽሩፍ ናይ ዓድና ናቕፋ ሒዝና ዝመፃና ክንከውን ንኽእል ኢና ሕጂ ኣበይናይ ደረጃ ናይ ህይወት ከም ዘለና እግዚኣብሔርን ንሕና ንፈልጦ ኣይኮነን ግን በቲ እግዚኣብሔር ካብቲ ዝነበርካዮ ናብዚ ዘለኻዮ ደረጃ ኣብፅሒካ ዘሎ ግና ንጻውዒቱ ኩሉ ግዜ ትሰምዖ ዶ ኣለኻ ወይስ በዚ በፂሕካዮ ዘለኻ ደረጃ ተደናጊርካ ቃብ ጻውዒት ኣምላኽ ተዛሒጥካ ኣለኻ መልእኽቲ ሎማዓንቲ ናብ ጻውዒቱ እንታይ ግበር እዩ ተመለስ እዩ ንጻውዒት ኣምላኽ ዘየድሃበ ናብ ጻውዒቱ ኩሉ ግዜ ዘይተመልሰ ሰብ ኣፍረ ክበፅሕ ኣይክእልኒ ይትረፍ ኣፍረስ ነታ ህይወት እኳ ክዕቅባ ኣይክእልኒ ድሕሪ ምጽዋዕ ንሙሴ ናብ ግብፂ ተመለስ ምስ በሎ ሓንቲ ሚሽን ወይ ድማ ሓንቲ ተልእኾ ይሂቦ ናብ ፈርዖን ከይዱ ክዛረቦ ከሎሲ ነዞም ህዝበይ ባርነት መሪርዎም ኣሎ እሞ ኣቕልለሎም ወይ ድማ ኣላቕቆም ፍትሓዮም ገላ ኣይኮነን ኢልዎ ታዝሃቦ መልእኽቲ እንታይ ንህዝበይ ከገልግለኒ እንታይ ግበሮ ሕደጎ ኣምላኽ ክጽዋዓና ከሎስ ምስኡ መታን ክንከውን ንዕኡ ድማ መታን ክነገልግሎ ኢሉ ይጽዋዓና ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብ ማርቆስ ተጻሒፉሎ
مسؤ متان كخونو كسب كدما متان كلئخم عسرتو كلته جبرهم ميلو ناي مجمريا عيو ناي غويتا يسوع كريستوس نتوم زصوعم سبات مسؤ خوينهم فقر املاح كاستماقرو كابت زنبرهم قال تمتم دما ابرهوا ناي املاح انتي متان كغبرو سلام كاستماقرو يعدل زهبو بدحريو تي عيو ناي تلخو انتي زغبر زمص لكعكم دما ابزينا اسرائيلاوين هيوت كنرئ خلنا مجمريا حزبي يغلغلني انتي غبرو حدقو مسمصم دحر نوح عمت كلل اندابولو خلو خاشعو اذا ناي زهلك اوان تمص مالتي املاح بب حدا لنفس وكف سب انت غيرو قصيرو سلاذ مقصر اتي ترى بزح ناي سبات مفلاط ايكونن زملكت مقصر اسخا تقدس اسخا واغا زلكا اسخا اب املاح زتفلطكا ناتكا استوسنت تلؤخون واغان عيون زلكا كبر فطرت مخان كايو غويتا انت يزغبر زملكت اتلبام غويتا كل غزي نتزلو ነገር ታይ ዝገብሪ ዝጽብጽቢ ምስ ጸብጸበኻ አበይን እንታይን ብኸመይን እንታይ ከም ዝገብሮ ከም ዘውዕሎ ይፈልጥ አምላኽ ቆጽር ከሎ ግና ናዕና ቫልዩ ከም ዘለና ናዕና ድማ እንታይ ከም ዝገብረና ከም ዘቋጽረና ዋጋ ኸኣ ኣብታ መንግስቱ ዋጋ ከም ዘለና እንታይ ዝገብረና ዘርኤና ቆጽር ከሎ ግና ሓንቲ ኣብ ኣዝሃባ መልእኽትላ بب ما يبيتهم بب عليتهم لنفس وكف زبلا نقر الله نعايخ آخرئكم دليهج نفس وكفنا واقع خمزل لنا نايقزي أبيه السبات مستقوصرنا شعوقنا سدرا بيت أملاخنا انتاي نقبر نمسرت اتا سدرا بيت مستأكبت كا عليت أملاخ يتخو إسرائيل قدمو مغانا كم تن أبراهام استوهب تسفى دما نمقصارو انت خيل كاسي كم بزح حصايل والله حكي نسما انت ريخا كم بزح خواقبتي كبلو خلو مجمرا غنا ابراهام بيني وتي ابراهام ني اسحاق ولدي اسحاق ني يعقوب نتم 10 تخلته زياتهم نت እግዚአብሔር زهبهم حقن ملእختن سرعتاتن اندعقوا مسكدوها اندابزحو أملاخ بأم زصواع ويدما ملكت ناي እግዚአብሔር ኣብ ምድርን ኣብ ኣሕዛብን ንሙኻን ኔሽን ህዝቢ ኣምላኽ ኣከይ ሃገር ናይ ኣምላኽ ወይድማ ዓሌት ኣምላኽ ኮይኖም ወፅኦም እዚ ኸኣ ነቲ ብዳሕራይ ብክርስቶስ ኢየሱስ ክንወርሶ ዘለና ተስፋ ነቶም ብዘርእኻ ዓሌታት ምድሪ ክባረኹ እዮም ዝተባህለ ተስፋ ኣብነት ኮይንና ኣለና ማለት እዩ ስለዚ ሎሚ ካባይ ካብ ውልቀ ሰብ ቤተ ክርስቲያን ትፍጠር ሓቀይ ካብ ቤተ ክርስቲያን ድማ ንኣምላኽ ዘምልኹ ዓሌታት ኣሕዛብ ከምኡ እንዳበለ እንዳዓበየ ይኸይድ ኣብ መጨረሻ ግና ህዝቢ ኣምላኽ እዩ ዝበዝሕ ስለዚ ኣነ ተራ ኣለኒ ማለት እዩ ኣብታ ስድራ ቤት ኣምላኽ ኣነ እንታይ ኣለኒ ተራ ኣለኒ ኣብዚ ዓዲ እንታይ ይብልዎ the power of one ንብልዎ ሓንቲ ሲ እንታይ ኣለዋ ሓይሊ ኣለዋ ሓደ ግዜ ሓደ እንታይ ዋጋ ኣለዎ ኢና ንብል ሓቀይ ግን እቶም እኩባት ብዙሓት ክኾኑ ሲ كابيم زجمرو كحدا يمزجمرو سلذا أنا كم حدا أنا كم صوع أنا كم تعبيت أملاخ ويدما أم منجستو كم استقص أركسب واقعي بتدقاني يرد أن دول Do we really know our value? يسوع كريستوس كم تسأله كم وت كلوسي ننفس وكف يزبل بجملة يكون نقول لسه ننفس وكف نابتهم ناتو متى تهم ناتو هاي تقبلون نسوم استقبلوا بسمون الزامون جنا لد أملاك خنو مثل هابو أملاك نعلم تايس لزجبرة واقاس لزهبا which is نخلنا سلزف كرنا دما ننفس وكفنا متان كموتلنا ودو بجانا تجيرو هيبو سلازي اتعيو ناي مسواتي ننفس وكفي اتتصاوعيت كان مني ننفس وكفي اتنفس وكف مسمص اغنا انتاي زمسرت سدرا يزمسرت سدرا مسكونه
أخيبا يخون مستأكبة شفران عليتن نجدن يخو أبي الله where is my place سلازم نحنا بوتانا نمركب حسو النبل زلنا بوتا نمركب النصعر زلنا واغانا مثلا كنركب دما بزح ورد ديب انغبر زلنا واغا زي ولوم كنت زخنا والقسبات ايكونا تايدا واغانا ازي كبور حقي ما انت انا استخفل دما انبره متن جنك عند حد امصينا ابت حبرت تطابيقنا نزي حبرت زكن فطرو نحزي كلنا بوغلنا انتي نخونينا واغا ايهلوناني حدثب بينو متان كنبر يلوسي غويتا يسوع كريستوس انتي يغورلون اي موتولون حدثب بينو متان كنبر يلوخا املاح انتي يغورن اي صوعن كتقصر كلخا 50 شح كتبهال كلخا اب عليت روبيل 40 قلن شح كتبهال كلخا اب عليت قاد واغاخن 40 شحسي بحدا خن تجمريا انتي ترئزلا واغا اترئزلا سلاز نفس وقفنا دما 300 ناي برهان وانجيل ابالات كنبهال كلنا it starts with one زوم 300 انتي غبرو انتي عيو خمي نبرو እግዚአብሔር እዩ ዝምልከቶ ግንከ ናይ ነፍስ ወከፍ ናይ ተሓደን ናይ ተኽልተን ድምር እክብ ህይወት እዩ እዛ ማሕበር እዚኣ ኣብቲ እግዚአብሔር ዝፀዋዕ ዕላማ ዶ ትስጉማላ ከምቲ እግዚአብሔር ዝበላ ዶ ፍረ ትፈርያላ እንታይ ዝገብር ዘመልክት እዞም 300 ድምር ናይ ምንም ናይቶም 300 ንጽላት እዮም دحرز مقصار نريو بفلاي اتا بيت مقدس اتا قداميتي دنكان مرخاب مستتخلت اتوم عليتات بب تشوم عليتهم بب معالتين 10 تخلت معالتي ذا اكل صبق زخونه هياب ناب እግዚአብሔር አምጽያ دحر ጻውዒት دحر مقصار شعد ما أملاخ تسخا تعيلو زلكا تسخا كتسلطو زلكا تنسخا بقل كفال نتناتو مننتو كتقلصو زلكا بوتان assignment እንዳይ ገብረካ يفلطك أما صحف قدسنا هنريو خلنا اتا محبر ወይ ድማ ታ አካል ክርስቶስ ናይ ብዙሓት ሲ ሓንቲ ውህደት ምዃና እዩ ዘርኢ تن بزحات أكلات ويدما تن بزحات وهبتات جنكا نحد علامة أنت يزجبرا زسمرا وهد حدا زخون من النت زلون نجاراتين زرية زم عليتك بزحق قصر كوانت اللهم جناز تفل عليه assignment ويدما استفل عليه عيو أبيتو جاء بهير نسبات يقوله بنيشتي كفال ويدما حنت نيشتي أبنت نرخلنا أبتا بيت المقدس كوان رئيسا توم لواوان أقلقلتيتي ناي بيتك هنا سرعات كونو أملاخ انت مدبهم كلهم تلواوان قنا أنا لواوي إمو زقبر يقولون يوم نن خفلي اتي عليت ويدما ماي بيتسي نن ناتهم زتوسنة دروت عيو انت جيروهم الله تواهيبهم الله نتنستوهابهم عيوها بتأمن النتيم انت يزقورون نعنز الصعبون مو اتي سرعات أملخو بالسلام بصفتي خير نتجزي أبيهر أباتاتهم خبري له زمردوا مدب دمان تاي قبر perfectly يفتح عند حدا ناب زهولك معراف 4 خيرنا كاب تقصي حدا حساب 33 زلو حسب እግዚአብሔር ድማ ንሙሴን አሮንን ከምዚሉ ተዛረቡ كما أكل دق إلوي ندق قحات بب عليتهم
በብማይ ቤት አቦታቶም ካብ ወዲ 30 ዓመት ንላዕሊ ክሳዕ ወዲ 50 ዓመት ናብ ዕዮ ከኣትዉ ዝኽእሉ ኩሎም ኣብ ዕዮ ድንኳን ምርኻብ ከገልግሉ ኣገልግሎት ደቂኻት ኣብ ድንኳን ምርኻብ ብናይ ቅድስተ ቅዱሳን ነገር እዩ ኢሉ እቲ ሰፈር ምስ ዝነቅል ኣኖንን ደቁን ኣትዮም ነቲ መጋረጃ ነቲ ዝጋርድ መጋረጃ የውርድዎ ነቲ ታቦት ምስክር ብኡኡ ይኸድንዎ ኣብ ልዕሊኡ ድማ ቆርበት ተሃስ ይገብሩሉ ኩለንትንኡ ሰማያዊ ዝኾነ ዓለባ ከዓ ይዝርግሕሉ መሰለታውን የእትውሉ መሰለታት መሰከም ማለት እዩ ኣብ ልዕሊ ሰደቃ እንጌራ ምርኣይ ድማ ሰማያዊ ዓለባ ይዝርግሑ እዩ كم دما أب زهولك معرف سلستها كاب عسران تشعتن عليت دقيقات محضر بشنخ دبوب يسفروا شماي بيت أبو عليت كهاتوان دما إلي صافان ودعوزي إيو حلو دما تابوتن صدقان قوامك أندلن مسوئتاتن نمقدس زغلغلو كل أقحون تمغارجان ناي كل أغلغلوتن إيو شمامنتي لوانكا الأزر ودكهن أرون إيو نسو نتوم حلوى مقدس زحلو جبزهم يخون تقصيص سلسان دما كامراري عليت مهلاوين عليت مشاوين إيو إذي أتوم عليت مراري إيو كود دور حين العلي زلوا كلهم تبعتهم مستقصروا بتوم قصرهم دما شدشت شحن كل تميتن كنا شم بيت ما شم ما بيت أبو عليت مراري سوريال ودي أبي حايل إيو نساتهم محضر بشنخ سمين يسافروا التأززوا حلوة دك مراري دما نألواح محضرن قادماتن أعنودن أقارن كل أقحون ناي كل أقلقلوتن أعنود أتي أتأد بزريون أقارون شخالون أقمادون إيو زيابي هرسي لنفس وكفتم عليت استوى السنة فلي زخونة إيو هيبو مالو إذن سباز دي أتهم بشم لويوان ترح سلو زخونو نتستوحى حوا وسع إيو انتا قبروا يكول نيم كسر حوا يكول نيم دحر كسر حوا خو مفتينهم confusion ويدما متحواسي زمتسل جناخ نتاس توهبتهم استمدبت لهم كفلي بتأمن النتيم تايز جوروا زعيوا إزي نتي وهبت نايز تفلالي بزحن وهدتن ويدما نتي زتفلالي هيابات مستي حد النتاوي علامة ناي بيت أملاك ويدما ناي أكل كريستوس زنت أثر ملأختي الله أبيتك زي أبيهر بزح إيو الله نخلنا زخون ترايزي كونس زترف كمان مخنياتو اتعيو أزي بزح يلو الله أملاك أنا نفس وكف سب كعيو زخ الكفلن كعيو زخ تسجن فلي وهبتن نتاجر والله إكويب جر والله ويدما اعتقوا الله سلازي أبتي تعاتي كالو زلخان أبتي تمديب كالو زلخان بوتان بتأمن النت أو عنده present هونك أو ترخيب كادما يجزي أبيه تايجبر يسلط إذا أكل ملئت تخون إتقويتا زدل يزلو فرنفسو دما ويدماتي أما نفسو كرئي هرر زبلو زلو نقدمان تايجبر يكناون نحنت أكل مقدال ويدما نحنت أكل أبتبوت أكل زقبا زي متأممان جنا أملاخ بناتو مجدي عيو أيقدلني جناخ أتي بمقل قالكا بمفرايكا كاب أملاخ كترخبو زقبا أكا موسان بركة جنان تاي قبركا يترفك سلازت حساب انتايو أملاخ لنفس وكف سب زخون وهبت لنفس وكف سب زخون دما سبيشال أسايمنت أب هيوتنا أقميت لنا الله كابزيوم سبات زي أتوم نريوم أبنت ندحد علي نتاستوا حبتهم أسايمنت
بمتأممان ويدما أمونات بمخان تجيرما فتصيمما كم حبرت دما نجي أبيهر بملأت تجيرما أخبيرما سلزي أتاز تسوعك أتاز تقصرك نعخذ خون عيو جي أبيهر تجير الكالو الدليل كالو كما يك جيره خجبرو كيتب الكأسي نعوز خون سجى نعوز خون حيلي نعوز خون عقمي كأن تجير له الدليل له كم تني إرمياس تبهله أنا قلعي كم تموسى زبله أنا قل تافه كم تخلقت دبله إذن إتن ديكونسي نيخو قويتاي لا أغني نيخو قويتاي أبتاز قمت كان نبوتا ممكنه كركب تاجبرني حيلها بني availability يدلله أملاخ نيخو زبل سب يدلله تانا ميجر رشتا contribution تساتفنت ويدما اتا كباخا تمص طعم شتو زلوا وهبت عند حدا اب زهلك the same thing معرف شو عتا عند حدا ارينايم اتم كلهم حلاقو كفتوت لبهم استلعله نايتو كله عليتاتهم وهبتات اكيبهم مصيم نابليوان تو وهبتام صيمو املاح كا حانت سبيسيفيك تزاز هيبو نعسر تخلت معالتي تزرقح بب معالتو نتوهبتهم تخجورو كمسو مس جزء متان كين خير أنبوه نجن أنبوه يخم زهول كم عرف شو عتك كاب صحدك سب سلاسن سلستن دحداري يخمو تي كاب دستان للبوم ويد ما كفتوة للبوم استلاخه نخلا تعليت نايز جبر زوكل نايفتا وهبت نابك زي أبيهرن ناب بيت مقدس ونتاجرمو أمسيمو أملاخ حقس وهابي يزفت سويل الله حكي بزعبا خلطة عينة وهبتات أبزي أن نتأثير كريئكم كفتن أبزي ساعات سلاسان كلتن كاب تقص حدا زلو موسى نفسينا مسكدة دهايد ما مستفقهم كبيت قبسي زوجنا حكي أبزي برخاد ما زمرحنا أمالخ تقبر لنا مسبلو نأرى ببريشر بسقطي استر على هاو والورقهم من بروركم من اليوم زملخوهم ملكت زخونهم مراخوت صريح لهم فقري بواقع خط عدقا عند حد أفتين كان مانيبليتي في خطهم قال نجر كجبر الكا قال نجر أنت مثلا كبجوك كايل كاتجبر نجر ناجزي أبيهر ناي حزبون زمدنا جنا أملاخيو أنت يزجبر قدم زجبر أنا حرقكم نسخاتكم ما يكونكم أنا أفكاركم نسخاتكم ما يكونكم هكذا أنا أتوعكم نسخاتكم ما يكونكم يتوع يفكر يبارخ يجبر شعو بتوم نزل فقر زي نزل أوعيت زي نزل محرت زي استقبل دما كفتاو لبهم انت يقبروا يهبوا شعو زتعات عند حد سلاسان حمشتن تملكيتكمو كفتاو لبو هياب يهاب لله اتكفتاو لبو زمت هياب نبيت أملاخ نبحاتيات هيوت أكاني نجزي أبيهر كان مخبر أيوت أكاني اتكفتاو لبخا نعو تهبو ملاش ناي فقر خاقنا فريخا إيه سلازي زهولك معراف شو عتن حد أرينا بنفس وكف عليت ببشمامنتم أبيلهم نبيت مقدس زمس هياب دس بالهياب نري أبقى لك زي أبي هركاهم يقولون له حكي مؤوز شتا أملاخ أنت يزقبر له دس تبلو فتا إذا هي أبزي not necessarily جنزب كيكون خيلي جنزبنا دحر نفسنا إزمت قدم كتر أبقى مجلس وختمت سيو أملاخ زد ليك قدم مسؤول حبرات كتجبر جوجم كتجبر جزيء وقتحلف كابتن حموش تبز تقيسنا ينزل لنا حنت ساعتنا ننزل لنا حكي جن جزيء أبيهر نعنا زد ليه كل جزيء مسؤول كنهلي هيكون عندي قالوا عليه تتوقع أمدري حموش تجزيء أما عالت انتهي قبر له يتصلي له حكي بجبر خابز معرابة وعلم سي نتيجة رجعت عاجيتهم سي يسجدون يصلين الله What does this tell us? نعنا زنتين ملكتنا أبكد مينا زجبر زلوا فردوا أيكون أنا خمس قويتاي سي بحنت ساعات زحس الركب ديزلني ويس كل جزء أبصر حي أم تاوي أم موسعيسي بهلاونتون بناتو زخري بناتو حساب أمناتو أستنتنون تسمي دي إز ملالس الله شعو فريخة
كم تتزمل أكمل منفس خاتكم شو زلك أنا جر كتب بزلك متصنع كتب بزلك نوايات نقل خد دقف أبتزبها لك أقل قلوت مسيخة بنتفت ويدما بتجهات كتعي بمن حراي تسوى على النجار يكون أنت إذا نايفتاو لبخا هي بيزخم نتوم تفتوهم سبات هي بكتبوهم كلهم سمعكم سمعي تذكروهم باه إلنا بزي قلت سقطي أقوادا بمهابنا أنت إندا جبرنا إندا تحجسنا إن جبرنا جري سلزي أتي كتفريو فريهم دم بزح كخون أبو نزي تجبركم مدبكم نمشي رشات أو عتالني أملاخ يسوعنا له أملاك كل جزء كم مسوعنا ده يجبرن عدي أيوة على نزله جنك كابزي أبز مدرسة له بزح نأده بونا أنت يزجبر زسلب نجارات وتصيلنا دمسنا جزء أبيهر نمسمع مسؤول نحلفه نايس أمنا جزء على النادو كم تزمراي إلوه دلو أب حقها تأمرات مثل أنكريسي عينتك فتلي الوزلو متى نتسوى عنا زلو نبي يسوي عنا له أبي يخبص حنا دليو كم يجري خمر حنا دليو زقمت أزل على ما مخرو نمرد زهلونا مسكالو صندو يبزح له تسو فالي ذهبنا تسو زقصرنا مقصار تسو ذهبنا واقع يرد أن دلو ويس قال إذا مدرزي واقع كتبنا ويدما شم كتبنا زنا كتبنا ترجم كتبنا نسعره سعري إيو زبزح زلو أحواته اتقال عند حد أدقيمنا الناسي تايزب لنا ناي منجستي كهنات تيزب لنا حروي ولد كابزي زعبي شمت كابزي زعبي صاوعت كابزي زعبي recognition يلن جناخه نتستوها بك صاوعت نتستوها بك recognition ترديك أبتحتيو بهدأت بتأمنت من بارجنا ناتنا جبر ملسي نتي سماوي أو عتمو جزء أبير عزيز يبارككم نتصوعوا ملاش نمهاب دما جزء أبير أمركم لبكم يخفت ساعات دما يوسقلكم خبزلنا تسينا تسألينا هنودينا